سلام البنات، صافا لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خديجه من مجوهرات اور نيوز. كنبيعوا الذهب 18 كاره وكنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك. كنديروا التوصيل في جميع انحاء المغرب وبالمجان البنات. اليوم كيف ما عودتكم اور نيوز جيت في لايف جديد وجبت لكم الجديد، داكشي غزال وزوين وشي حاجه اللي غتنال الاعجاب ديالكم باذن الله. مرحبا البنات، مرحبا مرحبا. الوغ كما كتشوفوا انا هنا لابسه واحد السنيسله والغورميت ديالها، فوالا بدي بوندونتيف مختلفين. هاد السنيسله البنات الثمن ديالها كيدير 620 درهم اللي هي 12000 ريال و400، 12400 ريال البنات. هاد السنيسله غزاله، هي غورميت، والغورميت كدير 500 درهم. وهادو فيهم عرض بمناسبه عيد الحب البنات. جبنا هاد لي زارتيكل ونقصنا فيهم الثمن بمناسبه عيد الحب. مرحبا بكم. سنيسله بالغورميت ديالها، السنسله كدير 620 درهم والغورميت كدير 500 درهم. غزالين وفيهم بريونس غزال البنات. فوالا كيجيو هكا في اللبسه، كيعمروا العنق، عاطين العين، وحتى الغورميت تري شيك او كلاس. الغورميت 500 درهم والسنسله 620 درهم. عرض ناقصين فيهم الثمن، علاش؟ بمناسبه عيد الحب. وهذا العرض من هنا ل 14 فبراير البنات غادي يسالي. الوغ مرحبا بكم. عندي هاد لاشين هادي البنات اللي فيها بوندونتيف حب، حتى فيها الثمن ناقص. بهاد المناسبه هادي الثمن ديالها كيدير 650 درهم البنات. اللي عجبتها شي حاجه سكرينيها وتواصل معنا عبر واتساب. هادي الثمن ديالها كيدير 650 درهم. مرحبا بكم. وي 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 الياس، كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك غراتويتمون. فابور كنديروا لا ليفريزون فابور البنات في جميع انحاء المغرب. عندي هاد لاشين هادي فيها دي بوندونتيف خميسات، فيها خميسات عامرين وخميسات خاويين زوينه البنات غزاله. الثمن ديال البنات كيدير 700 درهم. هاد لاشين البنات بخميسات خاويين وخميسات عامرين كدير 700 درهم، هي 14000 ريال. مرحبا بكم. عندي هاد لاشين البنات قريبه اللي لابسه انا في عنقي، فيها دي بوندونتيف مختلفين كما كتشوفوا معايا. كدير 700 درهم، 700 درهم البنات. مرحبا بكم. لا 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 الياس، ما كنديروش لا ليفريزون اور المغرب، كنديروا لا ليفريزون جوستومون في المغرب. عندي هاد لاشين هادي زويونه البنات، فيها 4 بوندونتيف وريدات. كتجي بهاد الشكل في العنق، فوالا كدير الثمن ديالها 700 درهم اللي هي 14000 ريال. فوالا البنات. حليمه حبيبه السلسله اللي في عنقي كدير 620 درهم وفيها بروموسيون بمناسبه عيد الحب. فيها هاد البروموسيون هادي غير من هنا ل 14 فبراير. مرحبا بك.
الكتله اللي في عنقي البنات كدير 620 درهم اللي هي 12400 ريال. فيها بروموسيون بمناسبه عيد الحب. مرحبا بك. عندي هاد لاشين هادي فيها 4 بوندونتيف فراشات نص خاوي ونص عامر زوينين غزالين البنات. فوالا كيجيو في العنق بهذا الشكل هذا. الثمن ديالها كيدير 700 درهم، 114 ريال البنات، 14 ريال. مرحبا بكم. كنبغي نذكركم باللي كنتواجدوا في مدينه سطات قصريه الشاويه ديالنا سميتو بيجوتري اورنيوز. كنبيعو 18 كرة وكنديرو التوصيل بالمجان في المغرب كامل. عندي هاد لاشين البنات بريضات زوينه البنات، كاين في العنق زوينه، كدير 700 درهم اللي هي 14000 ريال. مرحبا بكم البنات. الطول ديالها كتجي في وسط العنق، كعمر العنق العين وباينه. عندي هاد لاشين البنات بهاد لي بوندونتيف بحال الهلال وفيهم نجيمات. فوالا الثمن ديالها كيدير 700 درهم هي 14000 ريال. موجودين احبتي، موجودين لي بوكل. مرحبا بك. بيان سور كصحاح ناديه، مرحبا بك. صحاح وزوينين غزالين وخفاف وكيتلبسوا كوتيديانمون. تنسايها في عنقك ما تعواج ما حتى شي حاجه. فوالا كتجي في العنق بهذا الشكل. الثمن ديالها 700 درهم. وعندي البنات هاد لاشين غزاله وكتحمق. فوالا كيما كتشوف معايا فيها دي بول ديال الذهب وفيها الوسط بوندونتيف لانفيني. فوالا دي بول ديال الذهب وبوندونتيف لانفيني. كدير 1000 درهم البنات. مرحبا حبيبتي، مرحبا. تواصلي معنا عبر واتساب ونصيفطوا لك داكشي اللي بغيتي. وي نجاوبك. شنو هادي كدير 1000 درهم البنات. مازال كاينه هاد لاشين البنات فيها دي بوندونتيف دوائر زويونه، كتجي غزاله في العنق، كدير 800 درهم. وي حبيبتي، وي منار، سناس الصحاح وزوينين وخفاف. كدير هادي 800 درهم اللي هي 16000 ريال. مرحبا بكم. عندي هاد لاشين البنات بوندونتيف فريده كدير 800 درهم اللي هي 16000 ريال. زوينه غزاله وبوندونتيف صحيح. اختي كنبغي نذكركم كنتواجدوا في مدينه سطات قصريه الشاويه. المحل ديالنا سميتو بيجوتي اورنيوز. كنبيعو الذهب 18 كار. عندي هاد لاشين هادي بوندونتيف 3 دي خميسه. الثمن ديالها كيدير 800 درهم اللي هي 16 ريال. مرحبا بكم البنات. عندي هاد لاشين البنات اللي سبق لي بريزونطيتها في اللايف اللي فات، غزاله وزوينه بالنسبه للام اللي عاد ولدات ولا بوغ هكا كادو اللي بغى يعطيها كادو. الام عاد جابت البيبي ديالها. فوالا فيها ام هازه بيبي ديالها، فيها حجره الوسط. كدير 1100 درهم اللي هي 22000 ريال. زوينه. مرحبا بكم.
حبيبتي تواصلي معنا في واتساب اللي بغات لي باك دو مارياج، مرحبا بك. ما عنديش باغي هاد زارتيكل. فوالا نكملو لي شين البنات. فوالا الغزالات، عندي هاد لاشين هادي فيها دي تريونغل اللي هما مثلثات. فوالا الثمن ديالها كيدير 700 درهم اللي هي 14000 ريال، وكتجي في العنق بهاد الشكل البنات. عندي البنات هاد لاشين هادي فيها هاد الفي هادي، كتجي غزاله في العنق البنات، تري شيك وكلاس. كدير 800 درهم اللي هي 16000 ريال. 800 درهم اللي هي 16000 ريال البنات. السلاسل ديال لي نيسونس بالنسبه لي بيبي اختي ياك، لا كتجي في العنق بهذا الشكل. هادي كدير 800 درهم اللي هي 16000 ريال. نو حبيبتي لا سلا ما كنديروش لا ليفريزون اور ماروك، كنديروا لا ليفريزون جوستومون بارتو او ماروك. كنديروا التوصيل بالمجان في جميع انحاء المغرب فقط، ما كنديروش في الخارج. ديال السنيسه البنات فيها بوندونتيف دائره 3D، كتجي غزاله في العنق، كدير 800 درهم اللي هي 16000 ريال. مرحبا البنات اللي عجبتها شي حاجه تسكريني وتواصل معنا عبر واتساب. وهاد السلسله هادي عندي هنا الخاتم ديالها حتى هو 3D اللي كيجي بهذا الشكل في اليد، غزال وتيعمر اليد تيبان عاطي العين. كيدير 1200 درهم اللي هي 24000 ريال. غزاله البنات مرحبا بكم. هاد السنسله راه مع هاد الخاتم. السنسله الثمن ديالها كيدير 16000 ريال، والخاتم الثمن ديالو كيدير 1200 درهم اللي هي 24000 ريال. مرحبا بكم. عندي البنات هاد لاشين فيها هاد البوندونتيف اوفال 3D. فوالا كيجي سوا في العنق غزال، وعليهم اقبال كثير. هاد لي شين اللي كيكونوا فيهم اللي كيكونوا 3D، اللي كيكونوا بوندونتيف 3D. فوالا هاد اوفال. عندي هنا الخاتم ديالو كيجي البنات هكا في اليد، كيعمر اليد غزال وفي بريونس زوين. النمره حبيبتي محطوطه في لو كونت انستغرام ولو كونت فيسبوك بيجوتري اور نيوز. تلقاي لي نيميرو محطوطين كاملين، وفي اي نمره هضرتي معهم غادي يجاوبوك. حبيبتي ديدا صافا لاباس عليك؟ عويناتك اللي منورين، الله لا يخطيك عليا. فوالا كاين بهذا الشكل. السلسله كيدير الثمن ديالها الخاتم كيدير الثمن ديالو 1300 درهم. 1300 درهم. والسلسله 800 درهم البنات اللي 16000 ريال، والخاتم 1300 درهم اللي 26000 ريال. شي حاجه ديال لي بيبي ما عنديش باغمي هاد لي زارتيكل، ولكن كاينين حبيبتي تواصلي معنا في واتساب غادي نجاوبوك. عندي هاد السلسله البنات، هاد لاشين فيها بوندونتيف في بحال اللي دوزت قبل، غير اللي دوزت قبل ما فيهاش الحجر، وهادي هاد في فيها الحجيرات. الثمن ديالها كيدير 1000 درهم اللي هي 20000 ريال. مرحبا بكم البنات. كتجي في العنق غزاله هاد الفي. فوالا كتجي هكا بهذا الشكل. عوينات كاريتا، عويناتك اللي زوينين، الله يخطيك حبيبتي. دغيا حبيبتي انا لو كونت خلي لاباج انستغرام ديالنا فيها الاثمنه ديال لي غومات كلو، ديال الخواتم كلو، لي باك كلو كاينين كاملين. اوغ دوزو لي غومات. كاين هاد لا غومات هادي ديال خميسه،
فيها سداده، وفيها هنا هاد العوينات هادو على حساب كتسدي على القياس ديال يدك، وفيها خميسه هنا فوالا زويونه البنات مشبكه من الوسط وفيها حجيرات. كدير 1100 درهم اللي هي 22000 ريال. مرحبا بكم البنات، اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها وتواصل معنا عبر واتساب. وي حبيبتي مرحبا بك. كنبغي نذكركم بلي كنتواجدوا في مدينه سطات قصريه الشاويه، محل ديالنا سميتو بيوتري اور نيوز. كنبيعو الذهب 18 كارا وكنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك. عندي هاد لا غورميت البنات ديجا دوزت قبل لاشين ديالها، دوزت السلسله ديالها. هادي البنات كدير 600 درهم اللي هي 12000 ريال. لاشين ديالها اللي دوزت قبل حتى هي كدير 16000 ريال 800 درهم، وهذه كدير 12000 ريال غورميت ديالها، وفيها عوينات على حساب القياس ديال يدك تسديها، وفيها خميسه من التحت. مرحبا بكم البنات، كدير 600 درهم. عندي هاد الغورميت نجيمات الثمن ديالها كيدير 550 درهم، كدير 11000 ريال البنات. فيها حتى هي العوينات كتسدي على حساب القياس ديال يدك، وخميسه من التحت كتجي في اليد بهذا الشكل. 550 درهم البنات. غورميت الخميسه هادي حبيبتي اللي سبق لي دوزت، هادي غزاله وصحيحه. هادي كتشوفي السلسله ديالها، وفيها العوينات اللي كتسدي على حساب القياس ديال يدك، وخميسه من التحت. كدير 1100 درهم اللي هي 22000 ريال. مرحبا بكم. سرت رقيقه حبيبتي، سرت رقيقه غادي تكون ما عنديش هنا، ولكن غتكون عما قريب. مرحبا بك. عندي هاد الكوغميت هادي اللي فيها مسمار، وفيها حتى هي كتسدي على حساب القياس ديال يديك، وخميسه تحت. الثمن ديالها كاين 1300 درهم البنات اللي هي 26 ريال. مرحبا بكم. خواتم الزواج حبيبتي ما عنديش. تسناو معايا البنات شويه. مرحبا بكم. خواتم الزواج كاينين ولكن ما عنديش باغمي هاد لي زارتيكل، ما عنديش مع هاد لي زارتيكل اللي غادي نوريكم اليوم. في المجال ان شاء الله غنوريكم لي باغ د مارياج وشي حاجه زوينه وجديده حيت جاي الجديد. مرحبا بكم. لا ما كنصيفطوش للخارج، لا كنديرو توصيل في جميع انحاء المغرب فقط وبالمجان. عندي البنات هاد الكوغميت هادي فيها بوندونتيف دائره 3 دي، حتى هي فيها العوينات اللي ممكن تسدي على حساب القياس ديال يديك، وفيها خميسه من التحت. الثمن ديالها كيدير 1200 درهم اللي هي 24000 ريال. مرحبا بكم البنات، اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها وتصيفط لينا في واتساب. مرحبا بك اختي، مرحبا بك. اللايف الماجي ان شاء الله نوريك لي باغ ديال وشي حاجه زوينه وجديده وغتنال الاعجاب ديالك. الحمد لله الحمد لله وصلتك لا كوموند وداكشي عجبك الحمد لله. تلبسي وتعاودي ان شاء الله بالصحه والراحه. كوكو مرحبا الزين. المهم عندي هاد الكوغميت هادي فيها 3 بوندونتيف اوفال 3 دي، وفيها حتى هي العوينات على حساب القياس ديال يديك حبيبتي تسديها، وكاينه خميسه من التحت. فوالا زوينه هادي كدير 1500 درهم هي 30000 ريال. ميرسي حبيبه، الله يعاونك حتى انت حبيبتي. فوالا هادي كدير 30000 ريال. مرحبا بكم.
حبيبتي البراسليت ما عنديش دابا، عندي غير لي غورميت. مرحبا. عندي هاد الغورميت هادي ديال الاناناس، بصله صحيحه وغليظه وفيها خريشات كما كتشوفوا معايا. فوالا، فيها خميسه من التحت. هادي كدير 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال. 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال. كتجي في اليد بهذا الشكل. مرحبا بكم. ان شاء الله حبيبتي، مرحبا بك مرحبا بك، غنكونوا فرحانين. وعندي هاد الكوغميت هادي البنات حتى هي سنيسله صحيحه بوندونتيف صحيح، سميتو غلوي 3 دي كما كتشوفوا معايا. وكاينه الخميسه من التحت. الثمن ديالها كيدير 1500 درهم اللي هي 30 الف ريال. والبنات كنبغي نذكركم باللي هاد اللايف فيه بروموسيون في كاع لي زارتيكل. مرحبا بكم. وهاد البروموسيون مناسبه عيد الحب، داكشي علاش ناقصين الاثمنه في هاد اللايف. مرحبا بكم. هذه كدير 1500 درهم اللي هي 30 الف ريال. عندي البنات هاد الكوغميت ديال جاكوار، فيها حجرات في اللوان. الثمن ديالها كيدير 1000 درهم اللي هي 20 الف ريال. زويونه وصحيحه حتى هي، فيها عوينات باش تسدي على حساب القياس ديال يدك. 1000 درهم البنات، كوغميت جاكوار. عندي البنات هاد الكوغميت، فوالا، فيها حجرات في اللوان وفيها عوينات باش تسدي على حساب القياس ديال يديك، وفيها خميسه من التحت. الثمن ديالها كيدير 800 درهم، 16 الف ريال. وعندي هاد الكوغميت البنات زويونه حتى هي، كيفلي زوينه. الثمن ديالها كيدير 800 درهم اللي هي 16 الف ريال. وعندي كوغميت البنانه اللي كلشي كيسولني عليها البنات، عليها قبال كبير. فوالا، كتجي بهذا الشكل في اليد، كتجي غزاله في اليد البنات. مرحبا بكم. الثمن ديالها كيدير 2300 درهم اللي هي 46 الف ريال. غزاله وصحيحه، نتوما كتشوفوا السلسله معايا. داكوغ حبيبتي، داكوغ. غنخليو لكم، غنصوروا هاد لي زارتيكل اللي عرضنا لكم في اللايف وغادي نحطوهم في لي ستوري مع الاثمنه. مرحبا. هذه 2300 درهم. عندي هاد الكوغميت هي ديال البنانه، هذه رقيقه شويه ولكن السلسله صحيحه، نفس الشين غير البوندونتيف رقيق. وفيها خميسه لتحت سداده، كيزوين اليد البنات. الثمن داير 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال. مرحبا بكم. وكنبغي نذكركم البنات باللي هاد السلسله انا اللي لابسه في عنقي، فوالا، كتجي بهذا الشكل هذا مع الكوغميت ديالها. دايرين فيهم بروموسيون بمناسبه عيد الحب. الثمن ديال السلسله كيدير 28 درهم اللي هي 12400 ريال. والكوغميت الثمن ديالها كيدير 500 درهم اللي هي 10000 ريال. مرحبا بكم. راه ناقصين غير بمناسبه عيد الحب. حتى هاد لاشين هادي اللي فيها حب حتى هي ناقص فيها الثمن بمناسبه عيد الحب. مرحبا بكم. والثمن ديالها كيدير 650 درهم اللي هي 11000 ريال. فوالا البنات.
مرحبا بكم. وكنذكركم كنتواجدوا في مدينه سطات قصريه الشويه. المحل ديالنا سميتو بيجوت اورنيوز، كنديروا لا ليفريزون في المغرب كامل وبالمجان. كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك وبالمجان. مرحبا بكم البنات، والسلام عليكم. نتلاقاو في لايف جديد بدي زارتيكل جداد، وكاع اللي بغات شي حاجه تواصل معنا عبر واتساب وما يكون غير خاطركم الغزالات. مرحبا بكم اي ميرسي، باي باي.